الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل وينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض دعوتهم لقد كنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفها كاليمين وإذا غربت تقرضهم ذات ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال لو اطلعت عليهم لرأيتهم مسفرا كذلك بعثناهم ليتساءلوا قال قائل كم لبثتم قالوا لبثنا يوما قالوا ربكم أعلم بما لبثتم سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجل بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم لا يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء ذلك
الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من الكتاب ومن كلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها إن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب والسائل مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن أولئك لهم جنات عدن متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثلا ولدين جعلنا بينهما جنة من أعنب وحفظناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا تلك الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه أنا أكثر منك مالا ومثلا ودخل جنته وقال ما أظن أن تجد هذه أبدا وما أظن الساعة قادمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم سواك لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك فقلت ما شاء ترني أنا أغنى منك ولدا عسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما كالغيظ الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا ويوم نسير الجبال أو ترى الأرض بارزة وحشرناها فلم نغادر منهم أحدا وعلى ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة فزعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى الذين يشركون